عبد الله اجيب البدله بتاعتي. معلش عليها غيرناها. لا اللي حصل بقى غيرناها بتاعت احمد رحمه. مش المعلم اللي خدها من 21. ما نعرفش والله. بعد ما قلت له روح ورا وصل السكه بتاعت وهو بيقلع الهدوم. خليني انت خليني انت خليني انت الحمد لله احنا وصلنا بقى. ما سمعتش.